السلام عليكم، مرحبا بكم. ان شاء الله الفيديو تاع اليوم قالكم بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم جوج وصفات لي شوسون بالتفاح مع ميرفاي، طريقه ولا اروع. ما عليكم غير تبعوا المقادير وطريقه التحضير مع بعض. فوتوا معايا. ولا العجينه تاعي راني كملتها، دوكا غنطويها هكايا. والطريقه التحضير تاع العجينه تاعنا تحطيوها في صندوق الوصف هكا باش ما يجيكمش فيديو طويل. دوكا نروح نحضروا الكريمه تاعنا. وانا في الكريمه تاعنا عندي حبه بيض، 3 مغارف كبار تاع مايزينا اللي هي النشا، و2 مغارف سكر. وانتم راكم باغيين تجيكم حلوه زيدوا لها مغرفه، يعني 3 مغارف. وانا راني دايره الحليب فوق النار ونقعد نخلط الخليط تاعي مليح، ومن بعد نفرغ له الحليب غير بالعقل ونقعد نخلط. ومن بعد نعاود نرجع الخليط هذا في الكاسرونه ونحطه فوق النار حتى كيعقد لي ونطفي عليه. بسم الله. فوالا راهي طارت لي. فوالا شوفوا القوام اللي تحصلوا عليه. دوكا نطفوا عليها ونزيدوا عليها مغرفه كبيره تاع مارغرين ونقعد نخلط مليح. نزيدوا عليها عطر فانيليا. فوالا درت كميه كبيره، نورمالمون كميه صغيره باسكو راني بيد وحده معليش. ونخلط ونخلو الكريمه تاعنا تبرد مليح. فوالا هنا العجينه تاعي بعد ما خليتها ارتاحت شويه قسمتها على زوج، ونعاود نقسم هذه الجهه على زوج ونحكم هذا المورصو ونحلو مليح ونعاود نفرشو في سنيوه. وهنا سنيوه ما نزيدها ما ندير لها حتى حاجه، هكاك ناشفه ونفرش العجينه تاعي. فوالا هنا بعد ما حليتها وفرشتها فوق سنيوه عاود تقبتها كامل بالفرشيطه. لازم تقبوها مليح باش ما تنفخش معكم. بعد ما تقبتها كامل عاود قسمتها هكا على 3. دوكا نروح نحكم السكر كلاص ونرشو هكا كامل من فوق. راكم تقولوا علاش راهي ترشلها في السكر كلاص؟ انا واش رشيت لها السكر كلاص باش طيق عندنا الملفاي تاعنا كل ما يطول كل ما يقعد هكاك مقرمش، ما يقعدش يعني طري هكاك. فوالا يقعدنا مقرمش. وهذا الموصل الكبير اللي خليته عاود حليته، ولازم نحلوه هكا شويه غسيل كيما نحلو لي فولوفون. وفي الطروفه عاود قسمتهم كيما راكم تشوفوا، قسمتهم باش هكذاك يخرجوا لنا التوريق. دوكا نرفدوا هاد الجوسون تاعنا ونحطوهم في السنيوه، والسنيوه كذلك ما ندهنوها ما نحطو فيها والو. وهنا نحكم حبه بيض ندهن السطح تاع الجوسون تاوعي هكايا. نسيي ما نسيلوش يعني في لي كوتي باش التوريق تاعنا يطلع مليح. وانايا لو طون اللي راني ندهن فيهم راني شاعله الفور تاعي، لازم ندخلوهم والفور تاعي يكون لازم سخون. بعد 10 دقائق نعاودو نقصو النار. وانا نحكم التفاح تاعي اللي درتو معاكم اللي صبرناه مع بعض. فوالا قعد على حالو. دوكا نحكم بحبه نحطوها هكا في الطبسي باش نفرشوها فوق لي شونسون تاعنا. بسم الله. لازم غير نفتحوا البلاره تاعنا ما طولش على 3 ايام، لازم نستهلكوه. دوكا نقسمو هكايا طرف صغار باش نفرشوه. وانا راني قطعته كيما راكم تلاحظوا قاعد على حالو ما شاء الله، ما خسر ما كحال ما والو كيما راكم تشوفوا. وهنايا راني حطيت عليهم الكريمه اللي حضرناها مع بعض، لازم تكون بارده. فوالا بعد ما بردت حطيتها هكا في البوشادوي وحطيتهم هكايا فوق العجينه تاعي. والعجينه تكون ريحت شويه كيما شفتوا ودهناها. والكريمه تاعنا لازم تكون بارده. من بعد نستفو هكا عليهم التفاح كيما راكم تلاحظوا. دوك نكمل انايا نفس العمليه كيما استفتك التفاح، ومن بعد ندخلوهم في الفور كيما قلت لكم الفور لازم يكون سخون. بعد 10 دقائق نعاود نقص على النار. فوالا هنا راني خرجتهم مازالهم سخونين باش ندهنوهم بلاجيلي من الفوق. وهنايا تاع الملفاي كذلك راهي واجده، وكما وريت لكم قسمتهم قبل هكا باش كي يطيبوا ما نقسموهمش هما سخونين سينو يتكسروا لنا. فوالا كيفاش جاو. فوالا نخلوهم هكا يبردوا شويه. دوكا نحكموا لاجيلي تاع التفاح. لاجيلي تاع التفاح كذلك كنت خدمته معاكم باش ندهن به ندهنوه هكا من الفوق. سوا نديرو ناباج. بسم الله.
لازم دهنوهم وهكاك يكون مازالهم دافيين. فوالا باش يشد فيهم لاجولي هكا. سوا ديروا لاباس كيما قلت لكم، اللي عندكم ديروه. والوصفه تاع لاجولي نحطها لكم كذلك في صندوق الوصف اللي ما شافش الوصفه. وهنا كنت حضرت كريمه باتيسير. واش درت فيها؟ هذه درناها بيض بيض كما يريدوها تاع المحلات. درت فيها نص لتر الحليب، درت كميه صغيره، نص لتر الحليب ونص كاس تاع مايزينا اللي هي ناشا، وزوج مغارف سكر. وانتم راكم باغيين زعما تكون فيها حلاوه اكثر من هكا نزيدوا لها زوج مغارف واحد اخرين. درنا فيها لافاني، درنا غير شويه، ومن بعد حطيناها فوق النار حتى كي تعقد ونخلوها تبرد مليح. بعد ما تبرد كما راكم تشوفوا هنايا ونزيدوا لها مغيفه، نص مغيفه تاع مارغرين. فوالا دوكا نضربوها مليح بالباتور ونزيدوا لها لافاني، نضربوها مليح حتى ترجع كريمه. فوالا هنا بعد ما درت لها الكريمه الطبقه الاخيره ما نديرولهاش، نديرولها غير هكايا. فوالا نحطوا عليها حاجه ثقيله. فوالا دوكا نروح نحضروا الفوندون اللي نديروه من الفوق. وهنا نفوت ندير معكم الفوندون، ماكش اسهل من هذه الوصفه، ساهل. هنا عندي كميه تاع السكر كلاص، انا درت عيني ميزاني ونبداو نفرغوا في الحليب غير بشويه. فوالا نفرغوا غير بشويه ونقعد نحرك. فوالا حتى نحصلوا على خليط يكون شويه ثقيل، واقيلا درت له بزاف الحليب. سي بون، ونقعد غير نحرك وبعد نزيد له شويه تاع لافاني من هذا النوع. فوالا هذا راح يعطي له بنه شابه، ونقعد نحرك. فوالا لازم نحرك مليح. فوالا نقعد نحرك حتى يذوب لي كامل السكر كلاص. فوالا والخليط يكون هكا شويه ثقيل، ما يكونش خفيف بزاف. دوكا نروح نزيد له قطره تاع لافاني، قطره باك، ونحرك. فوالا كنحطوا عليها حاجه ثقيله. الكريمه تاعنا تزيد تشرب مليح مع الفاي. دوكا نفرغوا عليها الفوندون. بسم الله. بعدونا قعد لنا شويه من الفوندون، نديروا له مغرفه صغيره تاع كاكاو باش نزينوه من الفوق في بلاصه شيكولا. كما راكم تشوفوا عمليه سهله، ماهيش يعني صعيبه ولا. ومن بعد نقطعوا الاطراف بالموس، وكي نروحو نقطعوا بالمنشار، ما نقطعوش يعني بالموس باش يجوا كامل متساويين، يجونا قد يعني. وانا بديت نقطع في الطروفه تاعو هكايا باش الفينيسيون تجي شابه. وهنا لازم نقطعوه هو يكون بارد، هنا ما خليتوش يبرد باش نكمل التصوير. فوالا وممكن نقطعوه بالمنشار هكا باش ما الحبه تاعنا تجينا يعني سوا ما تكسرناش. فوالا خرجت لي بكميه لاباس بها كما راكم تلاحظوا. فوالا ولا هذيك لي شيت اللي قسمناهم في طروفه، عاودت طميتهم وحليتها ودرتها هكايا في مول مدور، وعمرتها كذلك بالكريمه والتفاح، وجدت كما راكم تشوفوا ما شاء الله محمره وطالعه. فوالا وصفات تاع النهار تاع اليوم، ان شاء الله يعجبوكم وجربوهم. ما بقى لي غير نقول لكم بقاو على خير.
في وصفات جديدة ان شاء الله، ومع السلامة.